بسم الله. هي سخنة يعني، لسه طالعة حالا. بصوا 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 الجمال يا جماعة. بصوا اللحمة مستوية حلوة جدا زي ما انتم شايفين كده. بصوا البطاطس كمان شايفين بتغرز جواها، ودي اللحمة بس مستوية بجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة ما تنسوش تنزلوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتوصلوا الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات. فيديو النهاردة يا جماعة، بصوا يعني اكيد انتم ملاحظين احنا هنعمل ايه، بس هي اكلة مش معروفة. ممكن تكون ناس عارفاها بسيط، ناس مش عارفاها، بس اللي مش عارفها نعرفها له. احنا النهاردة هنعمل اكلة اسمها ورقة اللحمة. ممكن خلي بالكم تتعمل بنفس الطريقة بس تبقى اسمها ورقة الفراخ، بس بدل اللحمة نحط فراخ. هنحتاج ايه عشان نعمل ورقة اللحمة دي؟ طبعا هنحتاج اي كمية براحتكم خالص من اللحمة، نص كيلو، كيلو، بس انا عشان هعملها يعني تجربة كده. طبعا اللحمة هتكون متقطعة شرايح رقيقة عشان خاطر هتدخل الفرن على طول، مش هتتسلق ولا هتتحمر ولا اي حاجة، عشان تعرف تستوي سوري بسرعة. هنحتاج بعد كده بطاطس متقطعة برضو شرايح زي البطاطس الصينية كده، وكمان هنحتاج لبصل متقطع شرايح صغيرة كده زي ما انتم شايفين يعني التقطيعة دي. كمان هنحتاج برضو طماطم متقطعة بنفس شكل البصل بالشكل اللي انتم شايفينه ده. بصوا كمان هنحتاج هنا لفلفل رومي. طبعا لو حابين تحطوا فلفل الوان براحتكم. وطبعا كمان معانا هنا فلفل حامي، ده حسب رغبتك بقى، انتي حابه تحطي، بتحبي الحراق حطيه، مش حابه براحتك، ده حسب الرغبه وحسب الطلب. معانا طبعا الفلفل الاسود والملح، التوابل بقى اللي احنا هنحطها. وهنحتاج كمان للزيت عشان ندهن بيه الفويل قبل ما نحط الخضار بتاعنا. وطبعا الخضار ده يا جماعة يعني براحتكم تنوعوا فيه زي ما انتوا حابين. وطبعا هنحتاج لورق فويل عشان نلف فيه كل الخلطة دي براحتنا خالص. دي كل المكونات زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الزيت، دلوقتي هنبتدي نعمل مع بعض ورقة اللحمة وهنشوف ازاي بتتعمل. اول حاجة احنا قطعنا حتة من الورق الفويل وهندهنها بالزيت زي ما انتوا شايفين كده. ندهنها بالزيت، نحط حبة بس دوب للدهن. دلوقتي هنبتدي ندهنها مع بعض على الورقة كلها. كده احنا دهنا ورق الفويل بالزيت كويس. هنبتدي دلوقتي نحط البطاطس بسم الله مع بعض كده. طبعا هنصفيها كويس جدا من المية عشان خاطر احنا اساسا اول ما يتحط في الفرن هينزل مية يعني بطريقة فظيعة، فلازم ناخد بالنا ونصفي كل حاجة من المية. دلوقتي هنبتدي نحط الطماطم مع بعض اهو. حطينا حبة دلوقتي نكمل بقية الطماطم بس شوية. نحط كمان البصل بتاعنا انتوا شايفين كده، وهيبقى هرم شوية بس معلش. هنحط بعديها الفلفل طبعا رومي، لو حبيت تحطوه الوان براحتكم.
اخضر، لو حابين تحطوه اخضر عادي برضو، الاتنين هيبقوا حلوين. هنبتدي دلوقتي نحط الفلفل الحامي بتاعنا، ده حسب الرغبة. لو انا بحبه فهحطه طبعا. نحط بقى اللحمة، تحطوها على حسب بقى، مثلا كل فردين في ورقة او في واحدة يعني. يعني تحطوا اللحمة على حسب العدد اللي انتوا حابينه. دلوقتي احنا حطيناها اهو. شايفين ادي اهي، بس من قريب بجد يعني شكلها يعني يفتح النفس. حاسه ان انا عايزه اكلها نيه دلوقتي من غير ما تستوي، يعني بجد شكلها بجد فظيع. بصوا الشكل، والبطاطس والطماطم والبصل والفلفل الرومي واللحمه. ابتديت احط دلوقتي الملح، احط حوالي نص معلقه على الكميه دي، معلقه يعني على حسب الكميه بتاعتنا. انا يعني الكميه دي تقريبا انا بحط شويه تقريبا خدت معلقه ونص صغيره. نبتدي دلوقتي نحط الفلفل حوالي برضو تقريبا معلقه صغيره. بعد كده بقى اكيد هنعمل ايه دلوقتي؟ هنقلب كل ده في بعض. بصوا يا جماعه، ده بقى شكلها بعد ما اتقلبت. بجد يعني حاجه تحفه جدا. بصوا الشكل يفتح النفس بجد يعني بدون مبالغه، وشكلها على الطبيعه احلى بكتير. دلوقتي هبتدي اقفل الورقه كويس عشان خاطر ما نحاول على قد ما نقدر ان هي ما تنزلش سوائل من جوه وهي بتستوي. هنبتدي دلوقتي نقفل الورقه وارجع لكم. اهو كده دلوقتي بنقفلها. لازم يا جماعه تتقفل كويس جدا، عشان خاطر كمان الفرن والسخونه بتخليها تفتح، فيعني تحاولوا على قد ما تقدروا ان انتوا تقفلوها كويس. بصوا لازم تتقفل كويس جدا. احنا تنيناها في الاول، وبعد كده هنتنيها برضو من الجناب التانية. كده احنا قفلناها كويس. هنبتدي نحطها بقى في الصينية، وبعد ما تستوي هوريكم شكلها عامل ازاي. ده يا جماعة شكل ورقة اللحمة بعد ما طلعت من الفرن. بجد يعني أكلة حلوة جدا، طعمها حلو وسريعة. واخدت في الفرن من ساعة لساعة الربع، ساعة وربع، عشان احنا قطعنا اللحمة شرايح عشان تستوي بسرعة. هبتدي دلوقتي افتحها معاكم دلوقتي. بصوا كده، بسم الله. هي سخنة يعني، لسه طالعة حالا. بصوا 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 الجمال يا جماعة. بصوا اللحمة مستوية
حلوة جدا زي ما انتوا شايفين كده. بصوا البطاطس كمان شايفين بتغرز جواها، ودي اللحمة بس لا مستوية بجد. بس ده كان فيديو النهاردة. بتمنى يكون عجبكم، ومتنسوش تنزلوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتوصلوا الفيديو ده لأكبر عدد من اللايكات، وتكتبولي في الكومنتات ايه افكار الفيديوهات اللي انتوا حابين ان اعملها لكم. واشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. باي باي.